الله وكيلك ما معي غير هالربع. إيه؟ لا ولقيتها بالارض وانا جاي، ما معي دخان مقطوع. الله ونعم الوكيل. بس شو بدي معلش القداحة؟ لاني نسيت قداحتي بالبيت. شعل. ليش انت ما جبت قداحتك معك؟ مسيك شعل ورجع لي اياه. اي والله عمر. لا لا ما رحب لجيت شلون. الله على هالبنت الله. حمود طلع بالقداحة. وين القداحة؟ أنا قداحة؟ القداحة اللي أعطيتك إياها هلا قبل شوي وينه؟ مو معي أنا. ما لك مو شعلت فيه، وين راح؟ حطيتها هون. طلع بالقداحة، اطلع. اطلع بالقداحة ولا؟ قداحات أنا؟ اطلع بالقداحة مقلق. لك أنا قداحة، لك مو معي. اطلع بالقداحة، وين خبيت القداحة يا حرامي قداحات؟ أنا حرامي قداحات؟ راسي ده. عم تضربني لأني؟ لك خراي عم تتعلم علي. عليك. روح. عم تتعلم علي أنا؟ يلعن هالصحبة اللي بيني وبينها خرايعك. كيف بدك صيدلية هنيك؟ اشتغلت فيه، اجى صاحبه ولعني، قال لي انت ما عم تعرف تخدم زباين منيح، شو بو هذا ما عم ما صار لي يومين ما ينام بس مشان عم بفكر بهذا هذاك الزلمة اللي بياكل كثير. اي هذاك بعرفه الزلمة. لك لساتك قاعد معه هذا؟ لك ابن عمه علم علي يا ابن عمي. ليش صاير هيك معك شو بك؟ لك مين مشكلك لك هيك؟ مين عامل لك علم علي، عمل هذاك العملة. لك عمل عملة الله ما بيرضى. لك شو العملة اللي عملها؟ لك عمل عملة الله ما بيرضى، والله لا شفته. خلص روح. لعلم عليه. خلص روح. لا اقتله. خلص روح على البيت، روح روح هلق جاي روح. الله راح ورجيه مين ما بكون انا، راح بدل كل حالي وجي له. روح روح. لك حمودي شو بك؟ شو في؟ بخير، شو صار معك؟ شو في مشان الله اتركني بحالي، ها اتركني بحالي، ها. لك صلى على النبي يا زلمة، شو بكون اليوم؟ كمان اجى محمد، كنا قاعدين انا وابن عمه، اجى عم يتعصب ما بعرف شو. شو بو عم يعصب هذا كمان؟ شو بو؟ شو بيعرفني يا زلمة، اجى قلب الدنيا على راسنا. قلب الدنيا ولك والله اذا شفته والله والله لخلي الارض تقوم وما تقعد والله. ولك ليش؟ بس فهمني شو صار معكم؟ بسيطة ما في شيء. لك وحيد الله يا زلمة دق علي قال بده يحط ولك علم علي مين؟ ابو قاعود بده يحط اسمه ابو قاعود. لك ابو قاعود كمان؟ ايه ابو قاعود. لك والله لا يذبحه كمان. لك ابو قاعود عم يحط اسمه. بسيطة. انا بورجي يا زلمة والله لا اخذ بالتاري. بس فهمني شو والله لا اخذ بالتاري. بسيطة بسيطة مو مشكلة يا زلمة، اقسم بالله ما عاد عم ينحكى معكم. مو مشكلة. بس فهمني شو صار. هو ابو قاعود؟ ايه هو. وانا كمان من يوم وراح لا تنادوني حمودي، اسمي ابو شرار. انا بدي ورجي الشرار كيف انا. بسيطة بدي ورجي الشرار كيف انا. صلى على النبي. اضحك انت. صلى على النبي حمودي. بس شوفوا والله لخلي الدم يوصل للركب والله. الله اكبر. بسيطة. طيب بس فهمني شو صار معكم. ما في شيء، الدنيا المشكلة اكبر ما بتخيل. المشكلة اللي بينه وبينه أكبر ما بتتصور. لهالدرجة؟ مشكلة كبيرة كتير. لك الله من سبع سما ما بيرضاها، ما بيرضاها. بسيطة. صلي على النبي، ما صار شيء، نحن رفقات يا زلمة، ما بدنا نسود وجهنا كرمال ونيابة. بس والله لروحه، اعتبر حاله من يوم رايح بدي يحرقه، بدي يشيله من هالأرض. شو جنيت لك محمد؟ حاطط امي وحاطط خنجر، لك شو حاطط دود على ايدك كمان؟ شو بك؟ لا هي حية ما دودة. لك ليش هيك عم تسووا انتم؟ والله لا قتله، والله لا لا خلص عليه، بدي اقطع راسه انا، بيعلم علي، لك انا ابقى قاعود انا. ابو قاعود صرت كمان؟ ايه ابقى قاعود، لا عاد يناديني باسمي. هذاك صار ابو شرار وانت ابو قاعود. لك حاطط اسمه ابو شرار ليش صار ابو شرار؟ لك حاطط اسمه ابو شرار. والله اليوم لا اقتله، بدي اقطع راسه، خلص بدي اقطع راسه. ولك شو كل هاد؟ ولك شو مساوي؟ ايدك ولا؟ ولك حمودي انت جنيت. لك ماني حمودي، قلت لك انا ابو شرار ولا؟ ابو شرار؟ ماني حمودي انا، ماني حمودي، انا ابو شرار من يوم راح بدي كسره تكسير، قلت بدي كسره. صلي على النبي شوي. بدي كسره والله لا اذبحه والله. على فكرة ابو قاعود عم يستناك بالساحة. ابو قاعد عم يستناني بالسيارة. اي والله لورجي نجوم الظهر والله. وحد الله شوي. لا اله الا الله، اتركني عليه من شان الله. لك بدي افطسه، لك بدي اقطع له راسه، راسه راسه بدي اشيله. تعال معك يا واطي. اتركني عليه. بدي اذبحه من شان الله. اتركني عليه، اتركني عليه، بدي اذبحه والله لا اذبحه. ثواني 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 ثواني، طلع النبي. فهمني شو القصة؟ قلت لي ابو شرار لكن. ابو شرار انا. قاعود صلي على النبي. وقفوا وقفوا هيك. وقفوا هيك. ثواني. شوفي شوفي. بس شو ام المشكلة؟ قل لهم يا بني ادم شو المشكلة؟ انا ماني بني ادم، لك انت البني ادم. خلاص ولك. بس احكوا شو المشكلة؟ المشكلة هذا الكلب سرق لي القداحة. هذا سرق لي القداحة. انا ما سرقت لك القداحة. سرق لي القداحة. انا انا ضربته كف، ضربته كف. قداحة. بدي موته، خليكم على جنب انتم. الشغلة كبيرة بيني وبينه. اذبحوا بعض ابو شرار قاعود. لك الله يلعن ابوك على ابوه، فضحتونا قدام العالم. هذا مشاكل، هذا مشاكل، هذا مشاكل، هذا مشاكل.